جنب عروستك. حاضر يا ام. ألف ألف مبروك، ألف مبروك، ألف مبروك يا عريس. ربنا ونورت يا حسنين وعقبالك. ربنا يخليك، بارك الله لكما وعليكما وجمع بينكما في خير. أشوفك على خير إن شاء الله. سلام عليكم. سلام عليكم. الكلام ده عن إذنك. اي كلام يعني؟ مش زعلانة عشاني يا بنتي؟ ركزي في عريسك بقى، ما تركزيش في اي حاجة تانية. طيب انا بسأل بس. همام حبسوه، عمل ايه عشان يحبسوه؟ انا عارفة. ما تروح تسأل انت. ما حدش من اللي شغالين معاه يقول لي ولاد الكلب ده لسه هتعتب. راح شوفهم عملوا ايه في الواه. هي النصايب كده، لما تيجي نوبة واحدة. نصايب ايه يا راجل؟ مش وقته، خلينا في ابن ابنك دلوقت. هو ابن ابني لوحدي؟ ما تخلي بالك من كلام. ما اقصدش القصد، خلينا اروح اشوفه. لابن ابنك قال ناقصاك هي. ايه ده، هيجعل ايامكم كلها افراح.
السلام عليكم، انا بقى هروح. ايه يا بنتي يا صباح، ما تباتي للصبح. لا والنبي هروح بقى انام في بيتنا. طب تشكري، ان شاء الله نرقص لك يوم فرحك. تسلمي يا رب، تسلمي. السلام عليكم. عليكم السلام. يا صباح سلام. سلامي يا ابله نواف. مع السلامه. رايحه على فين؟ لسه بدري. انا هغسل الفستان بقى واجيبه لك الصبحيه. ما خلاص بقى يا صباح، خليه لك. لو النبي ما يصحش هجيبه لك. عقبالك انت كمان يا صباح. ربنا يخليك يا ابله نوار. عقبالك انت يا رب. سلام. الف مبروك. الف مبروك يا جماعه. مبروك يا عروسه. السلام عليكم. خلاص مفيش، تعالي. خلاص ما حصلش حاجه. والله العظيم انا تعبت قوي يا سمام، تعبت قوي. قلت لك خلاص، هما ما قربوش ناحيتك، ما لحقوش. لا مؤاخذه برضك الفزعه وحشه. قولي لي السلاح اللي كان في ايدك ده جبتيه منين؟ المسدس. المسدس ده. هاتي كده، هاتي وريهولي. جبت منين المسدس ده؟ مش عايزك تخافي مني خالص، انا حمايتك وامانك في الدنيا دي. تمام. اصل قوليلي، هو ده المسدس اللي علي قتل بجد الله يرحمه؟ والله العظيم والختمه الشريفه، معالي اللي قتل جدك، انا كنت معه وشفت كل حاجه بعناية دول. كنت معه فين؟ قوليلي. ما هو بس انا خايفه منك. تعالي متخافيش، متخافيش. تعالي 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 اقعدي. بصي متقلقيش مني. طلعت طيب قوي. المسدس ده ايه؟ النبي احكي لك كل حاجه، احكي لك كل حاجه وانت اقطع. السلام عليكم. ملوش لازمه معك. لا انا اصلا كنت عايزه اوديه للاستاذ بهلول زي ما حكيت لك يعني. سيبك من الاستاذ بهلول خلاص، انا مش عايزك تشغلي بالك تاني بالحكايه دي، وما تخافيش من حاجه طول ما انا موجود. هقوم اعمل لك شاي بقى، هعمل لك احلى كوبايه شاي هتشربها في حياتك.
غزاله البر نسيت اسمها اللي كان، نسيت في فرحتها ان الفرح له احزان. غزاله البر نسيت اسمها اللي كان، نسيت في فرحتها ان الفرح له احزان. غزالة برية تجري من بلاد لبلاد، مستقصدينها يروح صياد يجي صياد يجي صياد.